باش نغير منك مهدي؟ ما لا لا، ما تزيدش تطلع معايا، مالك كاين؟ باش نغير منك زعما؟ لا لا، ما تزيدش تحكي معايا. باش نغير منك؟ فهمني، اعطيني. غير انت ضاقت لك غير. فاش؟ ولا فاش؟ ضاقت لك. فاش؟ انا جون غير انت ضاقت لك يا فاش أخو. نغير منك؟ في اعطيني حاجه. كلش، في كلش، في. فاش كلش؟ في كلش، في الرجوله، في رضايه الوالدين، في رضايه ربي سبحانه، في كلش. ما احنا ولاد قحاب، انا مرضين والدين. لكش انا ما طيحش، ما تزعلش، ما تبينش الناس بلي ضاقت بك في لك. الهضره، ما تنيكش بك في الهضره. واش من الرجوله راك تحكي عليها؟ ما تضيقلكش. واش من الرجوله راك تحكي عليها؟ ما تطيحش يا واش من الرجوله؟ شنو فهمني؟ المسرة سعيده يا أخي. ما تبينش باللي ضاقت لك. يا ودي، كي راك داير روحك حاجه وانت تقبى هكا. معليش، المهم خرا منك. وانا انا ندير لك هكا. المهم خرا منك انايا، المهم خرا هكا. منك. تبند هكا. انا ما نبيش مرتي انايا، انا راجل.